السلام عليكم البنات. وعليكم السلام. بعد الحمد لله ديما عندي شكون اللي كيرد عليا السلام. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ والولاد راه كيبقى فيهم الحال. كيبقى فيهم الحال في هذه القضية ديال البنات. قال لك والولاد. حتى حنا كنتفرجوا فيكم، حتى كاينين حتى حنا ولاد وكنبغيو داكشي الطبخ. Si وما كت خصوصا منين يكون فيديو كيتعلق بلا بالقضيه. سبيزا، يعني راه حتى الولاد كيديروا السبيزا والتقضيه. طبعا، خصوصا الولاد اللي عايشين هنايا بوحدهم على برا. Si، alors غنبقاو نقولوا حتى هما سلام هاد البنات الفيديو. والولاد، مرحبا مرحبا بكم معنا. بكم وما يبقاش فيكم الحال الولاد. Si، دابا غادي ندوز باش نوريكم التقضيه اللي درنا ديال الشهر. ديال ال supermarché اللي وريناكم اخر فيديو، ال supermarché اللي درنا ديال لكم عليه. بيرتوزانو، si. سميتو ايبرتوزانو البنات، راه موجود في بزاف ديال الاماكن، ماشي فقط في ديروا فرارة. تشاركه في جوجل وغتعطيكم اقرب قولوا واحد. لي كاين في فاريزي، يمكن كاين في سميتو في نوفارا، هادو اللي عقلت عليهم الصراحة البنات. المهم غادي نبداو بالحاجات، نبداو بهادو، بسم الله على بركة الله. المهم سبيزا اقتصادية وزوينه صراحة وكتدير لك الشهر كامل، يعني طبعاً. فيها كلشي متنوعه. Par rapport المغرب ما نقدرش نقارن البنات، لان كنظن المعيشة في المغرب اقل من ناحية يعني المواد الاوليه، الزيت، الطحين وداك الشيء، ولا حتى تما لا، اغلى. لا. ولا ما نقدرش نقارن البنات، سمحوا كتجيني لي. غالية في المغرب. Si، ولكن بالنسبة لينا باش تاخدي هاد السبيزه هكا يعني منوعة وفيها هاد كلشي. الكم ديال السقايط وداك الشيء، يعني غيخصك واحد ال budget كثر. كثر في المغرب. خصوصا الا مشيتي هنايا في الكوب حتى هنايا أو يعني في الكوناد، هذاك الشيء كوناد كنبغي أو نقول لهم في أوروسبين par rapport لواحد ال supermarché اخر ما تقدريش ما ديري تقدريش هادشي ديري هاد السبيزا. بهاد الثمن. وحتى الايروسبين البنات اللي مدوبل. كيطلع مقارنة مع الكوب والكوناد اللي رخيص، كتطلع فيه السبيزا في البيرتوزانو ما ارخص تقدريش منه. تاخدي هاد الحاجات هادو اصلا وما بهاد تقدريش هاد ال qualité هادي ال qualité. وبهاد التنوع هذا. عندهم ال qualité ديال كوناد والكوب البنات في وعندهم تنوع في تنوع الحاجات. الحاجات. المهم نبداو باول حاجة بهاد القراعي، غنفتحوهم بسم الله على بركة الله معاكم. انا وليت كنمشي. نعيمه كتمشي خصوصا على هاد القراعي. عرفت تصور. بهم الدنيا كتخلي كاع البنات. داك ال supermarché كلشي داكشي اللي كيتباع باش وكنمشي تاخذ هاد نركز القراعي على ديال الدجاج. صراحة كينظموا المنزل وكيجيو غزالين فنين في التنظيم. في ان شاء الله التنظيم. شي مرة نديرو لكم بهم اكيد غادي التنظيم. نديروا لهم فيديو قادم قريب ان شاء الله، بداك البواطات اللي شرينا من ايكيا نزيدوا معاهم هادو. هادو إن شاء الله وغادي نديروا نديرو لكم كيفاش تنظموا باش عجبونا البنات. الرف ديالكم. كيطلعوا رخاص بزاف. بزاف البنات. يعني هادو كاملين. هذه كلها فيها 6 si ب 4 اورو 95. 4 اورو 95. كتشريو غلايق بوحدهم ب 60 سنتيم. 60 سنتيم الوحده، يعني فيها جوج. يعني نقولوا 30 سنتيم، وهذه غادي تقسمي ال 5 اورو، قولي غادي تقطح بشي اورو و20 وجهه. المهم كتطلع قرعه رخص كطيح من لكم اقل من اورو 50 كلها. كتطلع رخص من ايكونومي ولا من الايكونومي كاينين في اقل الكوب. بشي اورو 20. ندوزو دابا لحاجة اخرى. كاين دابا نزيدو الاساسيات. طبعا ما نوريكم الزيتون. السقطه هما الاولين ونساو الاساسيات. الاساسيات هما الاولين. هاد الزيت الزيتون البنات زوينة بزاف وكتكون غالية في les supermarchés. si الثمن دايرة ديالها سميتها كوبيني، دايرة 2 اورو 50، هي ماشي لترو. ولكن ماشي 700. لتر، 750. واخا 700 كتطلع رخيصة صراحة. 750 باللتر، 750 ب 2 اورو 50، يعني قولي غادي يطيح ب 3 اورو او اقل بشوية لتر. لتر، si. زوينة بزاف البنات، خدينا منها الصراحة. هذه راه ارخص زيت، وكاين مازال يعني انواع كاين أرخص. كثيرة، انواع كثيرة. وبالنسبة لحتى نوار الشمس ارخص زيت هي هذه 9 دايرينها ب 89 يمكن. 89 ارخص وحده. وانت غادا وطالعه، حيت كيكون couloir ديال مثلا كيشفتوا معنا، الزيت ارخص couloir كله من ارخص حتى الاغلى، وفي جميع الحاجات دايرين هكا. اييه، نقولهم الاساسيات. الاساسيات هو هذا عاوتاني، هذا الطحين ديال النخاله. ديال النخاله. باقي غادي توريكم نعيمه السميد، هي خدات السميد. سميد ان شاء الله. غادي تشوفوه في بقية الفيديو ان شاء الله. هذا الدقيق integrale، farina integrale. زوين di البنات. grano، di grano tenero. راه حنا صورتها كدير 3 اورو يمكن 50 ولا 3 اورو 75، ما عقلتش بالضبط. 3 اورو 75. شنو اخر من الاساسيات؟ اساسيات. الاساسيات نوريهم هذا. طن، هذا هو اقتصادي صراحة. اقتصادي. هذه ديال كيلو البنات، ها هي كما وداك كتشوفوها. الطن بيض زوين، يعني بيض زوين. déjà جربناه الشهر اللي فات. هنايا. وكتبقى لك شهر كامل يعني. كتبقى لك، خصوصا اللي كيستعمل الطن 900 بزاف. غرام البنات، ماشي سمحوا لي ماشي كيلو، 900 غرام. يعني الاخرى اللي كنا خدينا داك الشهر 1000 و لا لا، هي بحال بحال. هي نفسها. هي هذه. ب 4 اورو 4 اورو. البنات. 4 3 اورو و 99. ولا 4 اورو شي حاجه. لا، 4 اورو شي حاجه. 4 اورو شي 20 كده و20. المهم البنات، كطيح رخيصة بزاف صراحة لان كما كانت رخيصه. كثيره. si الاساسيات. السكر. السنيد. السكر البنات في السوبر مارشيات كلهم هنايا في ايطاليا داير اورو، عندهم هما ب 45 لا. سنتيم. رخيص رخيص على 45 سنتيم. لا، في السوبر مارشيات هنا ما وصلش اورو، ولكن المهم ارخص هي في ايبرتوزانو. الملح في كل بلاصة رخيصة البنات، تتسمى ب 20 سنتيم. سنتيم. نجيو للعدس البنات، راه ورينا لكم حتى هما في الكولوارات ديالهم وداكشي داير. هذه اورو 50. و50 فيها كيلو. كيلو ديال العدس. كاين حتى المقشر البنات، المقشر هذه رخص غير باورو. si باورو هذاك المقشر. علاش رخص؟ رخيص، ما عرفتش. هذه واقيلا offerta. هذه les pâtes البنات الصغيره، حتى هي كانت فيها تخفيض، يمكن اقل من 50 سنتيم. البنات، دابا مثلا كتلقاو الاثمنه هنايا في تما طايحه، وعاد كتزيد واحد l'offre كتكون في بعض الحاجات. هذا ال thon حتى هو رخيص، كيكونوا فيها ثلاثه، خديته يمكن بشي 2 اورو ولا اقل، لا اورو شي حاجه. ما أورو عقلتش. شي حاجة. المهم البنات أرخص thon الاثمنه كاينين بالضبط. الشعرية الشينويه البنات حتى هي عندهم ورخيصه. عقلتي على ثمنها؟ هذا في ال couloir هذه 45 واقيلا، 45 ولا 50. 50 50. 50. فكرتها كبيرة اكثر. نزيدو لوبيا. si اللوبيا هذه نفس la marque حتى هي هي. العدس. بشحال؟ حتى هي باورو 50. اورو 50. كاين البنات ما ارخص من هكا الا بغيتو. كاينين ارخص. كاين ما ارخص من هكا. هذا الشوفان البنات، كيعجبوا وليداتي الشوفان. بزاف، كنستعملوه حتى في العصير. كدير به وعندنا ناعمة. وصفات ديال ان شاء الله الا بغيتو خليونا هادشي في كاين البانكيك، كاين الكاب كيك، كاين خليونا هادشي في التعاليق. الا كنتو كيعجبوكم بالوصفات حاجات ديال اللي الشوفان. مصاوبين بالشوفان باش نديروهم لكم ان شاء الله، نشاركوهم معكم. هذا الابيض وهذا وهذا ال integrale. البنات مصاوب هذا وما فيهش شفتو معايا في السكر. الفيديو، راه صورته في الفيديو. اييه. كاين عاوتاني شنو اخر اللي هما اساسيات؟ كاين اللبينه. السي هانتوما البنات، اللبن وخاتر. جاي من بلد وزوين. مغربي عربية يعني، غيكون مادام مكتوب لا. بالعربي. مصاوب ولا؟ هنايا. مصاوب مكتوب هنا؟ بالعربيه، لانهم عارفين بانهم فارزي. كيديروا به فاريزي. فاريزي si. فيتشينزا. وكاين به العرب. كاينه المايونيز البنات، راه حتى هي صورتها لكم في الفيديو، دايرة غير شي اورو 20. رخيصة المايونيز عندهم ال si. القرعة الكبيرة عاد. كاين، نمشيو بشويه. المكسرات. المكسرات، كاين هذا الكركاع كيلو 3 اورو وشي حاجه، ما عقلتش رخيص. بالضبط، حتى هو رخيص. جدا. كاين هذا noisettes. noisettes ب 11 الاورو الكيلو، هذه صغيرة هكا دايرة يمكن شي 2 اورو و50. 2 اورو 50 باش خديناها. كاين هاد الطوست البنات، راك شفتوه معنا حتى هو في الفيديو، راه كيطيح البنات رخيص هنايا غالي، بزاف. هما دايرينو بشي 50. 50. 50 centesimi. كيكون هنا باورو 20، اورو شي حاجه. si البنات، ما زلنا مكملين معكم في التقديه. la spesa بالطليانيه، ما فيها والو، تعلموا معنا شي كلمات هكايا. ايطالية اللي ما عايشينش في طاليان. طبعا اللي كيعرفوهم راه كيعرفوها. شنو كنعنيو spesa؟ si. هي السخره، هي التقضيه. مكملين مع الفرماجه البنات، هذا الفرماج. هنا البنات الفرماج ديال الساندويتش، هذا حتى هو كيطلع رخيص بشي اورو هكاك. كاين هادو الفرامج، يعني كل مرة كتلقاو، مرة كاين La Vache qui rit، مرة كاين كيري، المهم على حسب كل مرة اش كيديروا. هذا ديما كاين fixe الثمن ديالو. هذا 75. 75 اورو 9 البنات، تما ب 75 سنتيم. 75 سنتيم كيدير. كاين هاد نونو ناني، شحال كيدير صفاء هذا؟ هذا اورو حتى هو شي حاجه، كان داير فيه تخفيض 90 سنتيم. 90 سنتيم. كاينه هذه باورو 29 البنات، هنا راه كتباع هاد الماركة ديال كلاسيكو، كتباع هنايا غالية في ال supermarché، فيها 300 غرام كطيح باورو 29. فيلادلفيا حتى هي كطيح هذه ديال 350 غرام البنات، بشحال كطيح صفاء؟ offerta خديتيها ياك هذه؟ لا، ماشي 3 اورو صراحه، الثمن ديالها بحال كوناد. بحال كوناد. الثمن ديال الصغار اللي كيكونوا شوية رخاص، اللي فيهم غير 250 غرام. الزيتون، هذا الزيتون الاسود صراحة زوين عندهم، باورو هذا 99. دقناه، كيجي مع الفطور وداكشي زوين ديال الماكله. كاين هاد الدانونات يعني ديال الدراري الصغار، كل مرة كتلقاو شنو دايرين. هاد المرة دايرين هاد la marque، حتى هي دايرينها offerta. وكاينين هادو ديال اللي كيتباعوا باورو ديال الدراري حتى هما الصغار، كيكون فيهم عصير وبارميجانو وداك ال biscotto. باورو الواحد. هنايا راه كيديروا واقيلا اكثر من اورو في ال supermarché. هنا كاين عاوتاني حتى هاد دانينو ديال نيسلي، الماركة ديال نيسلي حتى هي فروتولو، كيكون غالي هنايا في كوب، تما رخيص، ما عقلتش بشحال خداتو صافا. كاين هاد الفرامج، la fromage الاحمر هذا 300 غرام، كيطيح بشحال ما نكتبش الثمن، نسول صفاء بشحال خديتي الفرماج الاحمر كوده؟ بشحال خديتي كوده؟ كوده بشحال خديتي؟ هذا البارميجانو كيطيح ب2.60 2.60 على حسب، المهم على حسب هو كيدير الكيلو، كيدير 9.50 اورو. كوده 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 ب2 اورو باش كيطيح. هنايا كاينه هاد la sauce الطماطم المركزه. الزبدة كنت رجعتها حتى هي، ديريها مع الفرماجات. الزبدة حتى هي زوينه، 250 غرام شحال؟ حتى هي بشي اورو و80 وقيله ولا هكا. الزبدة عندهم رخيصة مقارنة مع هنايا، مثلا كتلقاها ب2 يورو في الكوب او كاين هذه ديال concentré حتى هي باورو رخيصه. دانونات وقيله. دانونات هادو بشحال؟ الحاجة ديال الثلاجة، هادو كانوا فيهم اوفيرتا حيت قريب يتقادى ليهم التاريخ باورو، وهو normalement كيدير شي 2 اورو زيادة هادي. وعندهم هذا ديال ورقة الفيلو حتى هي زوينه. اللي صاوبنا بها. معكم السي في عيد ميلاد ديال يارا، كنا صوبنا بها الدجاج. وكاينه هاد الباستا سفوليا اللي بويطوني، معروفة هنايا في كوب، غاليه، كتباع عندهم باورو. نكملوا البنات، كاين هاد ال maïs حتى هو داير شي 70 او 90. الشكلاط الدراري هادو دايرين شي اورو، اورو الوحده، رخاص بزاف. كاينه الثومه حتى هي دايرين ليها، هذه البصله، وكاينه الثومه، البصله دايرين ليها اورو 35، كنظن اورو 35. المهم اثمنه جد رخيصه. هذه اللي ليندور، هذه الماركة يعني راه معروفة انها غاليه، راه هذه كدير شي 7 اورو في الكوب تقريبا الحمراء. اما هاد الكوست ديال خرج ديال الفراغوله ما عرفتش شحال غادي يديروا ليه، المهم خديناها ب2 يورو، يعني ثمن خيالي جدا جدا. معروفة الماركة ديال ليندور كتكون غاليه. هذا الشوكولاط هو شي 90 ما عرفت 70، وكاين هذا 80 ولا 90، 60، 60 باش خديناه. كاين ديال les goustis بزاف. ليبتون داير عندهم رخيص اورو، كيتباع اورو 80 الماركة ديال ليبتون. هذا خداتو وقيله صفاء كاموميليا، خداتو باورو هذا. اما الليبتون قد هذه كتباع باورو 80، يعني مقارنة مع. كاين هذا البسكويت هو الدراري الصغار زوين، الزريعه كتباع 55، واعرة البنات، جربناها وعاودنا جربناها. الخبز ديال ايبرتوزانو واعر، ديال القمح وخفيف، يعني بحال كي طحتي en panne ولا شي حاجة يكون عندك في الفريغو. هادو ربعه باورو، كتباع باورو. كاين هاد العصير ديال الاناناس والكوك حتى هو زوين، واعر وبنين ورخيص. هذه البوب كورن حلوه. هذا العصير ديال الخوخ وواحد ديال الاناناس، هذا بالنسبة للدراري المدرسة او السناك هكايا. كاينين هاد les chips الدراري كذلك، كيكونوا فيها الصغار هكايا لداخل، كتكون كبيرة وفيها الصغار، دايرة شي دويرو هادي. هذا العصير اللي بغيناكم تابع. وكاين هاد اتاي دايرين ليه ديال سان بينيديتو، دايرين هو كيدير 45 وطايح غيطيح ب 32 اللي خدينا به اليوم، يعني كان فيه sconto، يعني 45 ياك شتو الثمن رخيص على هنايا، 45 زائد بعض المرات كتلقاي شي حاجة sconto. Alors وكاين هاد الصينية اللي كيدير هنا دوير والصرف، هاد مينتادين من حتى 3، ودايرين تما اورو 80، ثمن fixe دائما نفس كل شهر كنمشيو ناخذ نفس الثمن. يديروا له اوفرتا. هذا ال saumon دايرين ليه دويره صفاء ياك باش خديناه 100 غرام. 100 غرام حتى هو فيه تخفيض. برافو 80 ياك، برافو 80 centesimi. 88 سنتيم. 88. راه شو الفيديو. Sì OK. هذا العصير حتى هو شفتوه. 60 سنتيم. 60، هذا راه ماركة غالية هنايا في شي اورو شي حاجه. في الكوب غاليه. كاين les pâtes، هذه ارخص ماركة عندهم ياك، لا درك ما درتوش ديال هذا dentifrice ديال الدراري الصغار، حتى هو ما كانش اورو البنات، ديال اكوا فريش. وكاين الباستا هذه. هذه هنايا غالية بالعكس. هذه ولكن عندهم رخيصه. هما عندهم رخيصه، ماشي ارخص وحده، كاينه اللي si si كاينه. اللي ماشي كان الماركة رخيصه. هذه هاد الكيلو دايرة بشي اورو شي حاجه، لان هذا كيلو صراحة ماشي كبير. وهاد ليبتون عاوتاني ديال الكاموميليا بغاتو الامور الدراري كيكالميهم. كاين هاد انفاسيل حتى هي عندهم ثمن طايح بزاف، عندهم في دايرة نفس ديما fixe. اكثر برا. كاين هاد ال maïs بشحال؟ اورو. اورو. فيها ثلاثة البنات. لا. ثلاثة. لا لا مسكين اللي ما ارخص، هذا ارخص مره، بنينه جربنا. كاين هادو ديال ال bain douche ديال الدراري الصغار زوين. لا هذا ماشي bain douche. صابون، هذا الصابون ديال اليدين. هذا bain douche كب لينا نصو امير. وهذا ال bain douche ديال سوبر ديال بيجاميني، خدا امور نص ديالو خوها دابا في الدار من جبناه، حمقاتو الريحة وكبقى كيلعب به. هذه كارتا فورنو بشحال خدينا؟ اورو شي حاجه، فيها 50 ورقة البنات. رخيصة رخيصة رخيصه. فيها 50 ورقه، déjà مقطعه، déjà كلشي. يعني ما كتجيش تقطعي على قد اللاطه، كتجيك مخيره. déjà جربناها وخدينا هذاك الشهر، يعني كتدي لك الشهر ديالك. كاين هاد التوك اللي يعني اللي غالي هنايا في الكوب وفي الكوناد، كناخذوه. صراحة لا، هذا ما عرفتش هنا ثمنه شحال، انا اول مرة ناخذو خديته من عندهم. هي اورو 20. اورو 20. هذه 3 اورو كتكون هنا في السوبر مارشيات. ديال كيندر دايرين لها 2 اورو offerta. هذا هو اللي داير. هذا هو اللي كيكون غالي، كيكون واحد الباكيه باورو، تما عندهم. فيها ثلاثه. non، هما باكية وحده باورو. حنا خدينا اورو شي شحال؟ والله ما عقلتش. شي اورو 20 ولا شي حاجه، ثلاثه. ثلاثة بهم. كاين هاد الطوس زوين ديال البيتزات او ديال تقدروا ديروا فيه الطماطم، الطون، ديروا فيه اللي بغيتو. زوين. bruschetti سميتهم بالايطاليه البنات. bruschetti. وكاين عاوتاني هذا كيجي طويل البنات على شكل بحال قد هكايا، وكتقدروا ديروا به اشكال هكا زوينة ديال مثلا ديروه roulé كتلويوه، حتى هو رخيص كيطيح غير بشي 50. وكاينه الكارطه ديال اليدين، هذه فيها 6، ما عرفتش صافا شحال خديتي هاد الكارطه ديال اليدين؟ 2 اورو باش خداتها. هذا كذلك هادشي اللي كتكون الماركة ديالو هنا غالية تما كيطيح رخيص. كلير شامبوان، هذا شامبو ديال الدراري نيفيا، ال déodorant، هادشي ديال les produits. كاين البلاستيكه ديال الزبل حاشاكم. هاد البونجات كيديروا غير شي 30 واقيلا تما رخاص. ديال هذه ديال البانيو كذلك اللي كتطلق الريحة في البانيو. والشيفونات ها هما ديال ويتكس زوينين حتى هما دايرين شي اورو. وهكا كنكونوا سالينا spesa البنات. المهم الاثمنه كتريسبارميو بزاف على هنايا. مثلا صفاء شحال خديتي هاد ال spesa كاملة؟ 200 اورو. طاحت لينا كلها quasi 200، يعني ما كاملاش 200. كلشي هادشي يعني فيه بزاف د الاساسيات اللي ما غاديش تبقاي تاخديهم هنايا، ما السقاطه ديال الشهر كله. وبالنسبة للخضر حتى هما الثمن مناسب، غير ما بغيناش نتقلوا عليهم نتقلوا بهم من تما. هذا خلينا غير الموز. هادشي اللي كاين البنات، ونخليكم ما تنساوش بارطاجيو الفيديو الا عجبكم وديروا لي like ديالكم. ان شاء الله غادي نكمل ال spesa اللي ما عنديش مع صفاء هنايا، يعني اللي عندنا مشتركة راه ما غاديش نعاود نصورها، اللي ما عندناش واللي ما شاشاش هي غادي نصورها لكم باش تشوفوا. باش البنات وهنايا spesa ما غاديش نصور كلشي كيف قلت لكم، غير الحاجات اللي ناقصين عند صفاء ما خداتهمش هما اللي غادي نزيد هنايا. كاينه هاد زيت الزيتون حتى هي هذه دايرة 3.99، يعني 3 اورو fixe الثمن ديالها دائما، يعني 5 شهور دي باش كنمشيو دائما نفس الثمن. كاين هاد اللوز دايرين ليه كيلو ب 10 اورو، يعني كطيح رخيصه، ارخص اللوز عندهم وزوين بنين بحال ديال المغرب. بالنسبة للعطريه كاين زين زيرو وكاين بيبي بيانكو، هادو كيديروا اورو 35 الوحدة. بالنسبة للسميده هذه فيها 5 كيلو، كتباع بسميده رقيقه كتباع ب 4 اورو و50. سكوتكس كتباع تقريبا 4 اورو 50، 5 اورو على حساب، 5 اورو باش خديناها فيها 12، يعني كتدي. العسل هذا الثمن لا في الشهر اللي فات لهذا الشهر 3 اورو، يعني غير. كيكون ثمنه fixe، زوينة فيها كيلو كطيح رخيصه. كاين هذه ديال هاد الماركة ديال Vellutata او Volfrutta، هذه الماركة ديالها غاليه. خدينا هادو فيها 6 كطيح ب2 يورو 2 يورو فيها 6 كاملين، يعني كطيح بقل من 50 centesimi الوحده. كاين هاد الروز، هاد الارز ارخص واحد باورو. كاين هاد اللوبيا، هاد الماركة حتى هي رخيصة بزاف، شي 80 سنتيم. وهاد الحمص حتى هو اورو 50، بحال العدس، الماركة ديال العدس اللي شفتو قبيلة معنا. والفول كذلك هذا شي اورو، الفول قشرتو بنين زوين. وهذه اللوبيا الحمراء حتى هي كطيح رخص ب 80 centesimi بحال هكاك. كاينه هاد الزريعه اللي شفتو معنا قبيلة ب 55 بالملح، وهذه بلا ملح كتباع باورو، ولكن واعرة بحال ديال المغرب تقريبا، غير ما فيهاش الملح. وكاينه هذه الماركة ديال هاد سميتها la crema ديال ال cucina، يعني ماشي الحلوة المالحه، كتباع ب 40، يعني رخيصة بزاف تما. كاين هادشي حتى هو رخيص بزاف، فيها جوج trans ب2 يورو كنظن، اورو، قل من اورو لترو. كاين هذا ديال المواعن ب 55، رخيص بزاف البنات، ووافقني صراحة زوين. انا يدي كيضروني les produits، هذا ما ضرني ما دار ليا حتى شي حاجه. زماك هذا كيدير هنايا quasi 3 اورو، تما كيدير اورو 80 دائما. 3 شهور دابا باش خديتو، عاود رجعت لقيت بنفس الثمن. هاد فيدال كتباع ب 80، يعني اللي كدير هنا اورو الصرف كتباع ب 80. وهكايا كانت spesa، كانت مثلا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش les j'aime و les like الفيديو الا عجبكم. و spesa نفس الشيء اللي شفتو عند صفاء، ناقصين غير بعض الحاجات عليها. طاحت ليا ب 150 اورو، يعني حاجة اللي غادي تكفيك الشهر كامل، ما ناقصها حتى شي حاجه. ثمن مناسب جدا، كت risparmi اكثر من النص ديال الثمن في Ipertozano.